الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب مفعول مطلق لا ينال لنا وهو المصدر من يلالو والمصدر مصدر ما تعالوا هو اسم الحدث يحدث يكستت سمنوال الجاري على الفعل بفعل لا يفسسه هنا كسو بفيت متاو فعل قا حرفو عنده هنا ماداو عنده هنا مالتنا حرفو قطرم انقدي عنده هنا الصادر من الفاعل يا حدث كفاعل يتجني يهنا እንግዲህ متعدي ሲሆን ማለት ነው ከضرب مثلا ይሄ ضرب ያለው اسم للحدث ለምቱ ማለት ነው ያ ምቱ ደግሞ ضرቡ የተገኘው ከማን ነው ይያለም ነው ከፋዒሉ ከضارب او القائم بذاته اسم الحدث الجاري على الفعل الصادر كفاعل يتجنى او القائم بذاته ማለት ያ حدث بفاعل ذات يقوم يهنا ይሄ لازم ሲሆን ማለት ነው طيب ይሄ ምን ይባላል المصدر ይባላል المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلول الفعل كأمن من امن الى صاحب الخلاص مصدر ማለት كفعل معنى ሁለት معنى ይዟል ብለናል الفعل ከዘመን ሌላ ያለው مصدر ይባላል እንግዲህ فعل በምን ላይ ይመራል ብለናል ለሸበብ በሐደስና በዘመን ላይ ከዘመን ሌላ ያለው በሐደስ ላይ የሚመራው መስደር ነው بمثله او وصف او فعل او وصف النصب وكونه اصلا لهذين انتخب الان مصدر براسه النصبال جزاؤكم جزاء بفعل النصبال ضرب ضربا كلم تكليما باسم الفاعل والصافات صفا ስለዚህ ለፊዕልም ለወስፍም አስል መሆኑ ትክክለኛው አባባል ምርጡ አባባል እሱ ነው ይላል ስለዚህ መስደር ማለት የሐደሱ ስም ነው ያ ሐደስ ከፋዒል የሚገኝ ሆነ ወይ በፋዒል ذات የቆመ የሆነ እንደገና ያ መስደሩ ደግሞ على الفعل ጃሪ መሆን አለበት حروفዎቹም ሁሎቹም በፊዕሉ ባለፈው ፊዕል ላይ ወይ በወስፉ ላይ جاري مهن علبت قالوا بخلاف اسم المصدر اسم المصدر بمبالو قلبات فإنه أي اسم المصدر وإن دل على الحدث لكنه غير جار على الفعل بحدث لا بممرات امان قال يقنانيا اسم المصدر المصدر قال يقنانيا بمن تلايي نعم المصدر يجري على الفعل بلنال اسم المصدر لا يجري على الفعل تتخلف فيه بعد الحروف التي كانت في الفعل الفعل لا يكالو حرفوች የተወሰኑ حرفوች አይመጡም اسم المصدر ላይ ስለዚህ اسم المصدر ያስባለውም ይሄ ነው مثال ሲያመጡ كالغسل والوضوء اغتسل بله من كالك غسلا اسم المصدر لكن يسمونه احيانا مصدرا تجوز አለበት ወደፊትም ይሄ ሰውዬ ያመጡልናል መስደር ብለው ይጠሩታል አንዳንድ ጊዜ ግን ሐቂቃው ምንድነው ይያልን ነው غسل اغتسل اسم المصدر ምን ቀረ ያ شباب اغتسل ስንል እንግዲህ حمزه الوصل ነበረ ታዕ ነበረች اغتسالا ብንል መስደር ሆነ لانه جرى على الفعل ودل على الحدث غسلا سنل ግን ይቻ حمزه الوصل እና تاء اسلال متو اسم المصدر هنا والوضوء كذلك توضأ مصدر توضؤا بتفعل بتفاعل ميمتا توضأ وضوءا اسم المصدر طيب ይሄ እንግዲህ አንድ ሐድ ነው اسم الحدث الجاري على الفعل እንግዲህ الجاري የሚለው ያው መንቁስ ነው እንጂ اسم ለሚለው ለሱ ነው ናትነቱ مرفوع ነው ይያልን ነው الصادر የሚለው ለሙዳፍ ኢለይሂ ለሐደስ نعت ነው مجرور ነው የምናረጋው ወይ القائمين በዛ ላይ ነው የሚተዓጠፈው وتقريبه
ይሄ እንግዲህ ትንሽ ከበድ ያላባባል ስለሚመስል ለማቅረብ ሲሞከር አሉ ማቅረቡ የመስደርን ሐድ አይ ሐድ المصدر الى فهم المبتدئ ወደ ጀማሪ አረዳድ ቀረብ ለማድረግ ተተፈለገ መስደር ማለት አሉ أن يقال مبالون هو الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل ይሄ እንግዲህ ገር ነው ያጀበው መስደር ማለት ፊዕሉን ስናቀያይረው ከማዲ ወደ ሙዳሪዕ ስንተኛ የሚመጣ ነው አሉ መስደር نعم ሶስተኛ የሚመጣ ይሄ ቀላል ነው እንግዲህ ضرب مثال የሚያመጡልናል كما اذا قيل لك صرف نحو ضرب صرف ضرب ቢሉ ጥሩ ነበር نحوን ያመጣሉ على كل الاحوال ضربا አስፋርፈው ተባልክ ለضرب እስኪ ضرب የሚለውን تصريف ማለት تغيير ማለት ነው لغة تصريف አርገው ትባልን ይመስላል فإنك تقول في تصريف ضرب يضرب ضربا ስንተኛ ሆነ መስደሩ ሶስተኛ ሆነ ስለዚህ ቀለል ይላል መስደርን በዚህ ማዕረፍ أن يقال هو الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل يالو قلل لال طيب فضربا مصدر لأنه وقع ثالثا في تصريف الفعل فعل سنصرفه سوستنيا هنا سلتجني مصدرنا وقد جرى العرف بتقديم الماضي عرف الصرفيين مالتنا عرفاتشو فصال ልምዳቸው ማለት ነው ዑርፍ አደታቸው መጀመሪያ ማዲን በማስቀደም والاتيان بالمضارع ሁለተኛ በሙዳሪዕ በማምጣት بعده ثم المصدر ሶስተኛ መስደርን በማምጣት አደታቸው ይህ ስለሆነ ሶስተኛ ሆኖ في عرف الصرفيين የሚገኝ ነገር እሱ ነው መስደር የሚባለው طيب ثم المصدر نعم ثم المصدر وإلا فلا يمتنع التكلم بالمصدر بعد الماضي ሁለተኛ ማርገ ማምጣት በህጉ በቃዒዳው አይከለከልም ضرب ضربا ብትልም ትችላለህ ስለዚህ ثالثا ያለው جريا على عرفهم በእነሱ ልምድ ለመጓዝ ተብሎ ነው እንጂ ግዴታ አይደለም ሶስተኛ መሆኑ ስለዚህ መስደርን እንግዲህ ስንት አንዋዕ እንደሆነ ትናንት አሳልፈዋል مثلنا مجمع የሚቻል اتفاقا ማን እንደሆነ አሳልፈዋል የማይቻለው اتفاقا ማንኛው እንደሆነ አሳልፈናል على المشهور ተስኒያው ጀምዑ የሚቻለው ማንኛው እንደሆነም አሳልፈዋል አሁን ደግሞ መስደርን አረፉልን መስደር እንግዲህ تعريف ይቀድም ነበር እዛ باب المفعول المطلق ብለው እዛ ላይ ነበር ይሄን تعريفون የሚያመጡት خلاصው እንደሰማነው እሳቸው المصدر يلونا المفعول المطلق ويلونا المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلول الفعل كأمن من أمن بلو كذا بحالا ነው አንዋዑን ምኑን የሚያመጡት ስለዚህ ይሄኛው ነገሩን ትንሽ አክስ አረጉት ማለሽ ከዛ በኋላ መስደርን የሚተኩ ነገሮች አሉ በዚህ ዙሪያ እንግዲህ ከፈዋቂ ከሽፍ ትሻላለይ ብለናል ከሽፍ ላይ ሰፋ ያለ ትንታኔ አለ መስደርን ስለሚተኩ ነገሮች አልፏል ሙራጃዓ ይደረጋል وقد تنصب أشياء على المفعول المطلق ብዙ ነገሮች مفعولا مطلق ተብለው ይነሰባሉ መስደር ተብለው አሉ وإن لم تكن مصدرا حقيقة مصدر እንኳን ባይሆኑ لدلالتها عليه በመስደር ላይ ስለሚመሩና ስለሚጠቁሙ على النيابة مفعول مطلق ተብለው የሚነሰቡ ነገሮች አሉ አሉ وذلك على سبيل النيابة عن المصدر من الصبوت كمصدر تتكتونه وقد ينوب عنه ما عليه دل كجد كل الجد وافرح الجدل إلى صاحب الخلاصة فمن ذلك نحو كل وبعض إيه كل يالو انقدي مفعول مطلق هنا على سبيل النيابة إن الصبال وكذلك كلمة بعض حال كونهما مضافين للمصدر بايون وده مصدر يتتقو سيوانو مثال نحو قوله تعالى فلا تميلوا كل الميل
الآية 29 بعد 100 من سورة النساء متوها أن آية إلى فلا تميلوا كل الميل أهون هي كل يتنصبوا من دينه ويالنا بمفعولا مطلق النتنو مصدر بلنو مفعولا مطلق على النيابة بلنو من نعربه فكل مفعول مطلق مفعول مطلق نو مفعول مطلق عرفنا ولا انقدي مصدر مالتنا نائب عن مصدر محذوف يتتعالى مصدر على سلسة تتكتو نويه والأصل فلا تميلوا ميلا كل الميل ما أنت تعالى نزله ميلا ميلو تتعالى ما أنت تكاو كل الميل ميلو تتكاو السن سلزي السم ودا ميل ودا مصدر يتقال بلنال كالصبح على يمتاون مصدر እንግዲህ መስደር መሆኑ ወይ መስደር የተካን ለመሆን ያንን የተጣለውን መስደር ሙዳፍ ኢለይሂ አድርገን እናመጣዋለን ومثله نحو ولو تقول علينا بعض الأقاويل الآية 44 من سورة الحقة أهم بعض يالو كمان تتكتوا المالتنا تقولا بعض الأقاويل نبر يتقولا ورقو يه بعض يالو يعني تتكتوا تمتونه وضربته بعض الضرب ضربته بعض سن الله نيه مفعولا مطلق تبلون على سبيل النيابة يتنصبه أصل ضربته ضربا بعض الضرب نبا وهذا مما ناب عن المصدر المبين لنوع عامله يدل الله سستاينتنا بلنا المفعول المطلق زهون يالنا إن بعد إن كل مثكبت بوت علي نوع العاملون يعاملون عينت كابر الراونو سلتبال انقديه السؤال المشهور يستلنا للجماعة تبلوان وكالعدد ሁለተኛ ደግሞ عدد المميز بمصدر بمصدر يتميز يهونن ቁጥር ይመስል እንግዲህ አስሉ من اسماء العدد ነበር لكن مصدر ሆኖ ወይም ደግሞ ከመስደር ተተክቶ مفعول مطلق ተብሎ ይነሰባል وكالعدد المميز بمصدر مثال نحو قوله تعالى فاجلدوهم 80 جلدة النور الآية 4 إلى فاجلدوهم 80 جلدة شاهداتنا هون معناه 80 مالت اسم العدد ነው አሁን የተነሰበው ግን عدد ሆኖ ሳይሆን ምን ሆኖ ነው ይያሉ ነው على المفعول المطلق مفعول مطلق تبلونه على سبيل النيابة ف80 مفعول مطلق نائب عن المصدر المحذوف سلتت على مصدر تتكته مفعولا مطلق تبلون متعربه والأصل فاجلدوهم جلدا 80 فاجلدوهم يجلدوا مصدر من نبر جلدا نبر يه جلدا تتعالنا ما انتكوا 80 تكوا 80 ያለው ደግሞ ምን እንደሆነ ስለማይታወቅ ያ የተጣለውን መስደር ምን አርገና መጣን እንደገና ተሚዝ አርገና መጣን አሁን ጀልደተን ተሚዝ ተብሎ ነው የሚተዓረበው እንጂ መስደር ተብሎ አይተዓረበም ወጀልደተን ተምይዙን طيب ስንት አገኘን አሁን لفظ كل وبعد عند بلنال مبين لنوع عامله ከዛ ነው ብለናል ይሄኛው ከምን እንደሆነ ያብራሩልናል ሁለተኛው الأعداد المميزة بالمصدر ሶስተኛ وكأسماء الآلات طيب أسماء الآلات አላ ማለት እቃዎች ማለት ነው የሥራ መስሪያ እቃዎች እነሱ ይተካሉ መስደርን ተተክተው ይነሰባሉ على المفعول المطلق قالوا بايሆን المعهودة للفعل የተለመዱ መሆን አለባቸው ያንን ክስተቱ ሲከሰት በእነሱ የሚሰራ መሆኑ የታወቀ መሆን አለበት አለዛ ضربته الخشبة ወይ ضربته خشبة او عمودا ብትል አይቻልም ምክንያቱም ضرب بعمود ወይ በخشبة መከሰቱ ምን አልሆነም አልተለመደም ወደፊት ሚሳሎች ያመጣል طيب المعهودة للفعل يتلمد يتعوق يهون مثال نحو ضربته سوطا أو عصا أو مقرعة مقرعة
سيفسروا العصا القصيرة الضخمة مقرعة بالالج قال لا بعد الشرط ميزت يد اللاينة مقرعة يباله ስለዚህ ضربته አሁን ይሄ ሰውጣን مفعولا مطلق ተብሎ ነው የሚተዓረበው على سبيل النيابة ضربته عصا ብትልም እንደዛው ይሄ ለضرب እንግዲህ ሰውጥና ዓሳ ሚቅራዓ ማዕሁድ ናቸው ضربته عمودا ብትል ግን አይቻልም عمود ማለት መሰሱ በመሰሱ ሰውየውን መምታት ታወቃላ አይታወቅም ይሄ የለም خشبተን ብትልም ያው ነው خشبه ማለት ግንድ ማለት ነው በሱ አይመታም معهود ካልሆነ وقوع الفعل بالآلة مصدرنا يتكام والأصل ضربته ضربا بصوت نبرة ضربته ضربا مفعول مطلق بصوت جار مجرور يتعلق بضربته أو عصا أو مقرعة ضربته بعصا أو ضربته بمقرعة النم ثم توسع في الكلام صفا قلنا كلام فحذف المصدر ضربا ملو تتعلنا وأقيمت الآلة مقامه كعلايتو مجرور ينبرتو جاروان ودات له مصدر بوتا تكوات وقد أقيم الوصف والآلات ذا ملحلي ما سالفنا الصفا إلى الكذب لنا الملحلي وكشف له ضرجي وهذا يهي أسماء الآلة والذي قبله من دنا يالنو يقدموا الأعداد يالنو مما ناب عن المبين لعدد عامله يعاملون قطر የሚያብራራ ከሆነው مصدر ለተተካው مثال ነው ቁጥሩን وهذا يجوز جمعه وتثنيته اتفاقا لنا واما النائب عن المؤكد لعامله نعم النائب عن المؤكد لعامله السوء قالوا مجمريا زي ذكرناون فلم يمثل له مصنف صاحب المتممة المثل التي مالو شارح مثال سيامته نحو اغتسل غسلا قدم من بلنا ونبر هنا وده تحقيق وده وسط سنقبع هي غسلا لاغتسل من عدلم بلنا مصدرنا عدلم عدلم ግን ተጀውዘን አሁን ምን ይያሉት ነው اغتسل اسم المصدر من ሆኖ ማንን ተክቶ መጣ ያለና ሸባብ መስደሩን ተክቶ መጣ اغتسل اغتسالا ነበር የሚባለው اغتسل غسلا ይሄ እንግዲህ اغتسل عامل يغسلا ይሄ مؤكد مؤكد لعامله የሆነው عامل مصدر كهنا عامل معنى ካልጨመረ ለተእኪድ ነው የሚሆነው ብለናል عامل فعلنا وصف ሌላ ከሆነ ደግሞ مضمون العاملون ትናንት እንዳሳለፍነው በዛ መልኩ እንረዳለን طيب والله انبتكم من الارض نباتا ምንድን ነበር የሚባለው ሸባ አንበተ ሩባዒ يفعل مصدر افعل ነው የሚሆነው اكرم اكراما ስለዚህ انبتكم من الارض نباتا ይሄ ነባተን ያለው ምንድነው ይያሉ ነው ተተክቶ ነው ኢምባተን ካለው ደግሞ ነውዑ ይሄ መስደሩ ዝህ ቦታ ላይ ሚማ يؤكد عامله عاملون كم يؤكدوا امسايا ነው الآية 17 من سورة نوح والله أعلم ስለዚህ ባጭሩ ምንድነው مفعول مطلق ሁለተኛ من المنصوبات አርገው ጨረስ باب المفعول فيه مفعول فيه የሚባል አለ ደግሞ ስለሱ የሚያብራራ ባብ ነው አሉ وهو المسمى عند البصريين ظرف الزمان وظرف المكان ሁለት አይነት ነው ظرف وقت أو مكان ضمن في باضطراد كهنم كسازمنا طيب ስለዚህ ظرف الزمان በመባል ይጠራል ظرف المكان በመባልም ይጠራል ለምን እንደዚህ ተብሎ የተጠራው لوقوع الفعل فيه ይሄ ክስተቱ ያ ሸባብ ማንኛውም فعل ቢሆን حدث لا بد له من زمان ومكان قرات የለውም إذ لا بد له من زمان أو مكان يقع فيه ማንኛውም فعل ጊዜ ያስፈልገዋል ቦታ ስለሚያስፈልገው ባይሆን ወደፊት ጊዜ ማስፈለጉና መካን ማስፈለጉ ይለያያሉ ያ ሸባብ አንድ ክስተት ጊዜ ላይ የሚመራው فعل
بمندن نو بلنا بصيغته فعل እንግዲህ يا شباب ሶስት ነው ብለናል ማዲ አለ ሙዳሪዕ አለ نعم ሌላ ማን አለ አምር አለ ሲመሩ እነዚህ በዘመን ላይ ማዲ በሙድይ ላይ ሲመራ بصيغته ነው ሙዳሪዕ على الحال والاستقبال ሲመራ بصيغته ነው አምር على الاستقبال ሲመራ بصيغته ስለሆነ በዘመን ላይ መምራቱ ቀውይ ስለሆነ ማንኛውም ظرف الزمان ظرف ተብሎ ይነሰባል ሸርጥ የለም በመካን ላይ መምራቱ ደግሞ ተضمኒ ስለሆነ ظرف المكان ላይ ظرف ተብለው ሊነሰቡ ዘንዳ ወደፊት የሚመጣ ነገር ይኖራል እሱን እናያለን ያብራርልናል طيب لوقوع الفعل فيه إذ لا بد له من زمان أو مكان يقع فيه فظرف الزمان ليعرف لنا ظرف الزمان مالت هو اسم الزمان المنصوب يا زمن سمنه قالوا يتنصب يهنا يعني إذا مرفوع سيعرف فاعل مبتدا منامن تعرف لاي وين محد لاي من አይገባም ብለናል حكم አይገባም ይሄ حكم ስለሆነ حكم ማስገባታቸው ብዙ መርድያል باللفظ الدال على المعنى الواقع فيه من نصبه ደግሞ በለፍዝ ነው ያ لفظ على المعنى الواقع فيه ሶስት በወደቀበት ነገር በሚመራ لفظ እንግዲህ የተነሰበ አሁን صمت اليوم ብትልህ اليوم የተነሰበው በምንድነው ሱምቱ ባለው اعتكفت الليله او البارحه በዛሁን ባልናቸው ለፍዞች بتقدير معنى فيه ሲነሰብ ደግሞ የፊን ማዕና በመቀደር في ብዙ ማዓኒዎች ስላሏት ደግሞ الدالة على الظرفيه ظرف الزمان ላይ የምትቀደረው ፊ ደግሞ በظرفያ ላይ የምትመራ የሆነች ፊን በመቀደር محترزات سيامته فخرج عن ذلك أهون كالنا وطالن ما نصب بتقدير فيه فين بمقدر يتنصب نقر ولم يكن اسم زمان ولا مكان اسم الزمان ما دل اسم المكان ما يدل لكن بتقدير فيه نو يتنصبه السوء هنا النوست أي قبام مثال نحو قوله تعالى وترغبون أن تنكحوهن يمثلنا لنجدي في سنن أبي داود قريبا إيه أن تنكحوهن لا ينجدي هلت معنى يتشالل رغبة يا شباب بهلت حرفك الرمدة رغبة في كذا كهنا من مالتنا بلنا يفلقوا المالتنا فلقوا مالتنا رغبة عن كذا كهنس سلزاهن الزا آية لاي هلت محتمل وشي فينم مقدر يتشالل عنንም መቀደር ስለሚቻል اذا قدر بفي በፊ ከቀደርነው አሁን ይሄ አንተንኪሁን ያለው መስደሩ አን ወሲለቱها በመስደር ይዞርና ይነሰባል محل نصب ነው ግን መንሱብነቱ ይቺ ፊ بمعنى الظرفيه ስላላደለች ظرف ሊያስብለው አይችልም መንሱቡን بماذا ነው የሚባለው يا شباب بنزع الخاف نوم يباله وترغبون في نكاحهن أو عن نكاحهن نبر بفي بتقدر جزء إيه أهون على نبتوست أي جبان في ظرفية سلالة دل طيب ويم دقمو السو من دين سلالة دل ظرف الزمان ويم ظرف المكان سلالة دل إيه نكاح ملو مالتنا مصدر إنجي وما نصب من اسم الزمان السم وطه وخرج فخرج عن ذلك ما بملون من تعطف وبخرج فاعل وخرج ما نصب من اسم الزمان يقدم يوطا اسم الزمان اسم المكان مثل على دل አሁን ደግሞ من اسماء الزمان يتنصب وطا لا بتقدير فيه فين بمقدر ሳይሆን ተነሰበ እንግዲህ ظرف ደግሞ ለሁለት ይከፈላል ብለናል አሸባ وما يرى ظرفا وغير ظرف فذاك ذو تصرف في العرف አንዳንድ ስሞች ظرف እንጂ ሆነ ምንም የማይሆኑ አሉ ብለና አንዳንዶች ደግሞ ሁሉንም የሚሆኑ አሉ አሁን አንድ ظرف الزمان ሆኖ ወይ من اسماء الزمان ሆኖ ሲያበቃ ተነስቧል ግን ሲነሰብ በተቅዲሪ ፊ አይደለም እሱም እዚህ ውስጥ አይገባም مثال نحو قوله تعالى يخافون يوما النور الآية 37
وترغبون أن تنكحوهن من بلو تخرج آيون سنت قطر على مع أنه سمو النساء ها سنت يلا متو ها متو هاي سبات الشيء نعلم طيب أهني هي يخافون يوما منصب نبر اسم الزمان نبر قد نصبوا بتقدير في عيد اللم فإنه مفعول به لا فيه سمكنون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ملوم يونو يخافون يوما إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قم بزو بوتاوች ላይ አለ ስለዚህ يوم የሚባለው يا شباب ظرف ሆኖ ሲያበቃ ምን ይባላል ሙተሰርፍ ነው ظرفም ሆኖ ይመጣል ከظرفም ሌላ ሆኖ ይመጣል ሙብተዳ ሆኖ خبر ሆኖ እንዳሆኑ مفعول به ሆኖ ይመጣል ስለዚህ እስመ ዘማን ሆኖ ደግሞ ነስቡ بغير تقدير في የሆነው እሱም ይወጣልናል ነው ሐድ የሚባለው ነገር እንግዲህ ጃሚዕ ማኒዕ መሆን ስላለበት وما كان مرفوعا أو مخفوضا منه ويدقمو كذه كاسم الزمان مرفوع هنا بأن كان مبتدا أو خبرا أو فاعلا أو نائب فاعل أو مخفوضا منه بحرف يتجرر هنا السم وتعلنا فإنه ليس بظرف ظرف يدل فتجرر جار مجرور مبالو انجي ظرف يبال كذلك مرفوعنا يهولو يوطال كذاهم قالنا قالوا والنصب እንግዲህ المنصوب بتقدير في ميل احد ውስጥ አስገብተዋል ቅድም እንዳልነው حكم له لذه لا ظرف حكم ነው وقد تقدم انه لا يؤخذ في التعريف حكم تعريف ውስጥ አይገባም አይያዝም የሚል አሳልፈናል ላሉ وقد ذكر المؤلف عدة من ظرف الزمان يصدق عليها التعريف አሁን ያሳለፈነው ሐድ የሚስማማቸው የሆኑ من ظرف الزمان يتوسن أسماء ذكرها اللالو وهي نحو قولك صليت اليوم صليت اليوم سلزي هنا اليوم من دنا ويالنا شباب ظرف المكان وظرف الزمان ظرف الزمان يتنصب باللفظ الدال على المعنى الواقع فيه سلالنا هنا اليوم ينصب صليت واعتكفت الليلة وجئتك غدوة وبكرة وسحرا وغدا جئتك غدا نايمتي وعتمة وصباحا ومساء ولا أكلمك أبدا وأمدا نقول أبدا بزنو أمدا قرآن الله في الأعراف وحينا وعاما وشهرا وأسبوعا وساعة يقول እንግዲህ ምን ይባላል ظرف الزمان ተብለው ይነሰባሉ ልብ ካልን እንግዲህ እዚህ ظرف الزمان ላይ نعم ያመጡት نعم ልብ ካልን ያሸባ مختصንም አምጥተዋል ሙባህምንም አምጥተዋል ظرف الزمان ላይ ምንድን ስለሌለ ነው ሸርጥ ስለሌለ ظرف الزمان منصوب على الظرفية سيهون شرط يلوم لقنا حكماو قدم يالنو نو ظرف المكان لا يدقمو ودفيت سيامتو النال وظرف المكان هو اسم المكان المنصوب باللفظ الدال على المعنى الواقع فيه قدم دالنا بتقدير معنى فيه الدالة على الظرفية يدي قدم يتباله هلو زي بالا يا يومي وطاو هلو ألا من الملا السسن الزالي سلابرار الزلاي أترارك وقد ذكر منه أيضا عدة أمثلة طيب عدة أمثلة ذكر والال نحو جلست أمام الكعبة جلست أمام الكعبة كعبة في اللفيت مالتنا أمام الكعبة دي الكعبة ملون شارحون ماتهم يامتوا جلستنم عملون يامتنا على المعنى الواقع فيه بزان من السبع الدال طيب وخلف المقام خلف مقام إبراهيم وقدام الحطيم حطيمنا حجر عندنا بلنا على الراجح حطيم في اللفي ووراء الحجر حجر إن حطيم إنجلان وفوق المنبر جلست فوق المنبر إيه ظرفنا وظرف المكان وتحت الميزاب ميزاب مالت إنجلي يا شباب دروا يالو يفسروا لنا بلنا إيه أشندا مبالون
ميزاب الكعبة على الحجر إيه حتيم حجر من له بس بكلنا تلاي سقفون تنسلاله وها عشان ده ميفسوا حجر بميلو تزالينو ميزاب يال وعند الملتزم ملتزم ما سلفنا في سنن أبي داود كحجر الأسود كاللبت كركن جمره إلى باب الكعبة محل يالله على الراجع ملتزم السنة ومع سدنة الكعبة جلست مع سدنة الكعبة سدنة مالت يساد جمعنا كعبان مي انكباكبو مي خادمو خدمة مالتنا وإزاء الحجر وإزاء الحجر الأسود نعم إزاء مالت أي مقابله هنا ومقابله ملوين أنت أي نوع يا شباب أي نوع منه أو ما أيوان أي مقابله واويتون بيع مقلبتنا إزاء مالت معنا جلست إزاء الحجر الأسود بالتل أي مقابله السن تقطاع تشس في اللفت بس تككل تقمتكم مالتنا وحذاءه بالذال المعجمة إذا بالزاينو ينيو دقمو حذاء دقمو بالذال معناه تواندن وتلقاءه وهذه الثلاثة الأخيرة معناها واحد تقول بإزائه أي بحذائه وجلس تلقاءه أي حذاءه وحذاء الشيء إزاؤه حذاء يا شباب بل إلى باب الحذاء عما مالتنا حذاء مالت من مال الناس شباب وتجمع على الأحذية لا من حذاء تبالي بقره لك نوامت هون تسفى نكوك يالا يا سيدي كتأبب دقمو أتهني بلوه سلزه حذاء هون ظرف نو يالنو تككل مقابل لمالت لا اسم للنعل سيهونم يهن معنا زاوست اعتبار أرقوتال بقره تككل سلوهن لك ميسراو طيب وكذلك أمام وقدام معناهما واحد أمامنا قدام عندنا والو وكذلك خلف ووراء بدين منصوبون على الظرفية يهون بتن حكاية يارقنا على ذا أو كذلك لالو مبتدا مؤخر مهون كاين أمام وقدام معناهما واحد وكذلك خلف ووراء لن وثم أو من ظرف الزمان مكان يارقتنا بفتح الثاء المثلثة اسم إشارة للمكان البعيد كما مر في باب النكرة والمعرفة أسلفنا ثم قرآن ملاي بزوة قالوا عند سوستارات تتبلوال ثم الآخرين وأزلفنا ثم الآخرين وإذا رأيت ثم رأيت مطاع ثم فثم وجه الله بزوة وتعالوا تبلوال النزهون يتبالوا سلزي ثم رقبة على مالت الزابة على مالت وهنا بضم الهاء اسم إشارة اسم مثال حلارقو للمكان القريب هنا كالك الزه مالتنا وبفتحها وكسرها هاي تندقمو ويفتحه ويكسره مع تشديد النون هنا كالك دقمو للمكان البعيد كما مر أيضا باب اسمها الإشارة علي باب المعرفة والنكرة علي اندا سالفنا والو سلزاهون ظرفوش لولا تكفلوا ሁላቸው መፍዑል ፊህ ይባላሉ መፍዑል ፊህ የሚለው ስለሚያካትታቸው ባቡን አንዳረጉ ግን ዘማንይ መካንይ መሆን ስለሚያለያያቸው መዝወርፈ ዘማን የሚባል አለ ዞርፈል መካን የሚባል አለ ብለው ለሁለቱም አምሲላዎችን ጠቀሱልን ስለዚህ ዞርፈ ዘማን ላይ እንዳልነው ሙጥለቀን على الظرفيه ينصب على ظرف الزمان ظرف المكان ላይ شرط አለ السن ودفيت مما تأود السلام نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا